آمين رحس أكسانا سلام عافية سلام قبرلكي آمين صبوا لنا سوسعنا نخلاتنا إتي مرجعنا يفخك فتح حليفوسي كمي نيرو نعهم كمي حليفو انتهي كدمت أي تمنيو صبوق نتمني بسلام كنبر صبوق نيرو تحوشنا تدسيتنا بالطعمي دوز يبلو هو دقنا دخلهم تمريسكم تحوسنا عند زحبشات إرتراويان دخول على تسلم تبلي تحوسنا بالطعم تحوسنا زم دقي ادمنت عناني هابكم نقول لي جزيه يطبق لكم تماهيركم كم زمبقعكم كم زمخانكم بزحينا نحوس ادمنت عنان هابكم أولي أدمنت عنا نهفكم آمين كمي كمريضكم نفتي فالوكال كيدكم ديهم مريضكم ولا سي ببسطة أنا خيدة بعلي كيدنا تحقوشنا رو صبوق نيرو تحقوشنا هاي نمتصايخ انتي تمنيو نمرجع ناي فرانكفورت نحنا نخم بايتا خيركم ونمنه بايتا خدلنا دقنا كلكم إرتراويين حبشة دكون استاكبل كمرز دس بلنا عمت اوكي قلنا ماما ابونا خن حتى بابا ملقيتا نقدم رحس اقصعنا نخلاتنا يقبرلنا اتي مرجع ناي فرانكفورت كومونال والحليفو كمين عهم حليفو كمين كنيرو نمصايخه انتي تمنيو ونصبوغ نديو يحواتنا دقنا تمريچوم ابز مريچاتيوم مالتي سن بتقانقانا نعنا خطحبابرنا نقبلنا مالتي سن ابزي بمبصحوم بحقي زحغسي تمنيتي وسن يبلون ودحنكم نمصايخ انتي تمنيو كما جيركم مريضكم زعمت زيا نمصاي مريچاخه ناي فرانكفورت انتي تمنيو يا مالتي كل خاطولنا برغور مايستر كونلنا محاضر تخم محاضرنا بتقانقنا خن محاضر محاضر تخونلنا ابز خونه ነገር ከተحبابرنا يمنه كمي كمريضكم كمي جيركم مريضكم نافتي فالوكال ديكم كيدكم ولا سي ببوسط اجركم يكون مريض نني او خيده مريچا انا او خيده مريچه تاد مرزكو قداماي ነገር ነተም ፓርቲ ኤስቢዲ መሪጬ ካልአይ ነገር ማን የናጽነት የማነ መሪና ማለት ይው ካልኦት ወኔሮሚዮም ግን ክንደይ ትመርጽ ስለደየበልኩ ጥራይ ናጽነት የመሪጫ አነ ግን በሐቅ ደሐጉሲው አብዚ ምምጻሕና ይሐጉሲ መድህኒ ዓለም ሙሉ ሐጎስ ግበረልና آمين أبونا قلنا نمصاي خاني كلاتنا بحسا خوينا نزاك تمانا كنا محاضرن كنا معبلن نمنا قلنا بروح خصعنا معلتي بروح معلتي وبروح خصعنا آمين